Hello guys، معكم ندى. اليوم فيديو جديد ونهار جديد وكلشي جديد. هاد la vidéo غادي يكون spécial على les فيديوهات. déjà درت لكم واحد la vidéo تقريبا بحالو نتاع غنبقى célibataire حياتي كامله، اللي تلقاو هنا. كنت قلت لكم في انستغرام انا كنت عطيوني des questions ونجاوبكم عليهم، وحتى في هاد la vidéo قلت علاش لا ما نعاودوش، حيت ديك الخطرة كنتو سولتوني شي حوايج اللي ما طراوليش هاد المره، وهاد المرة بغيتو تسولوهم وغادي نجاوبكم عليهم. Anyway، خليت لكم في انستغرام وقلت لكم ابدعوا في story اللي غتلقاو هنايا، وخديت بعض les questions اللي غادي نجاوبكم عليهم هنايا. وقلت لكم في story انه الا لقيت تكرار ما غاديش نجاوب، ولكن لقيت تكرار وغادي نجاوب، ما عندي ما ندير، يعني غنجاوب على سؤال واحد فيهم وصافي. Anyway، قبل ما نبدا la vidéo كنت وجدت لكم واحد ال vlog اللي كان طالع زين بزاف. كنت فرحانة باش نوجدو حيتاش كنتو كتقولوا لي les vlogs les vlogs، وانا تقريبا عندي شحال ما درت لكم شي vlog. طبيعي ما كنبغيش ندير vlog غير هنا في وجده ولا شي حاجه، يعني كنبغي نسافر لشي بلاصة اللي انا مازال ما شفتها باش نكتشف داكشي وتكتشفوا حتى نتوما معايا réaction ديالي فين نمشي لديك البلاصه. Anyway، هادشي علاش ما كندير لكمش les vlogs، يعني كندير لكم غير les challenges ولا شي حاجه. ثاني حاجة عاوتاني ما كندير لكمش les pranks هو انني انا عايشه غير انا وماما وخويا في الدار، وخويا صعيب شويه، ما كنت ندير له prank. صحابي كلهم كيعقوا لي الا بغيت ندير لهم شي حاجه. داكشي علاش كنبغيش ندير des pranks اللي كيكونوا كيما نقولوا مفروشين. خرجوا شي prank ات اللي كيقولوا زعما راه حقيقيين ولكن هما راهم مفروشين. يعني حتى انا ما بغيتش نكذب عليكم كيما ما بغيتش نشوف شي فيديو كاذبين عليا فيه ويخلوني نتفرج داكشي. داكشي علاش ما كنبغيش ندير لكم غير شي حاجة تفشا ولا شفتوا راني ما كنكثرش عليكم. déjà كنجي ندير لكم فيديو ولكن التفاعل ديما طايح، ما عرفتش علاش، ما عرفتش علاش ولا هكا. واش انا ما كنعطيكم شي حاجة اللي زينة ولا نتوما ما بغيتوش تبارطاجيو معايا les vidéos؟ نشوف الصراحة شي فيديوهات غير دفشين غير دفشين، وبالتالي كيتلقاهم ضاربين مليون vues في شهر، 2 المليون في 4 شهور، وانا كنتعب على شي حاجة بخي كنلقاها. كما قلت لكم ما غاديش نزير عليكم. قبل ما نبدا la vidéo، تجيو عندي انستغرام، تجيو عندي تيك توك، تجيو عندي لا فيسبوك مانيش intéressée به، غير كنتفرج صافي، يعني ما كانش connectاش. واخا تصيفطوا لي des messages ولا شي حاجة ما غاديش نقدر نجاوب، حيتاش installياش كاع ميسنجر، كنشوف غير les stories ولا كندير les stories فيه. يعني الا كنت درتهم في انستغرام كنبارطاجيهم في فيسبوك. وقبل ما نبداو عافاكم بارطاجيو معايا la vidéo. Why are you crying? Okay، جبنا التليفون ورا 14%. هاد التليفون مانيش حاله فيه انستغرام، داكشي علاش خديت من التليفون اللي نصور به. تليفوني هو اللي كنصور به، نتوما عارفين انا كنصور بتليفوني، ما كتعجبنيش الصراحة نصور بكاميرا. كتجيني واحد المرة جبت كاميرا حطيتها installيتها، وكاميرا زوينه، المهم installيتها بقيت كنشوف كيفاش كنبان في الكاميرا، خايبة خايبه. حتى تليفوني كيبان لي ماشي على زعما انا واش كنبان خايبة ولا زوينه، يعني داكشي اللي كيبان هكا ماشي زين. Installيت تليفوني وشفت وجاني لا من الاضاءة لا من كلشي انا احسن. داكشي علاش قررت انني ما نشريش كاميرا ولا شي حاجه. الا بغيت نزين شي حاجة نبدل غير تليفوني وصافي. واصلا كلشي كيخدم التليفونات، كنشوف يوتيوبر كبار وكي يخدموا غير التليفون، قليل في كتلقاي شي واحد اللي كيخدم بكاميرا. كنخدم تليفوني حيت عندي جوج تليفونات، داكشي علاش كنستعمل هذا كنصور به وهذا كنخدم به. مش دايرة فيها انستغرام، داكشي علاش صيفط capturيت شي messageات هانتوما اللي اختاريتو لي. ما اختاريت غير هادو، ولكن في كل capture راه فيه شي ستة تاع les questions ولا، وصيفطهم في ال AirDrop وصافي. اول سؤال كيقول واش تختاري الكره ولا القرايه؟ صراحة انا عزيز ليا الكره بزاف، وحتى القراية واخا كطلع لي شي مرات في راسي، يعني ما كانش اللي ما كيقول انا كنموت على القرايه، كطلع لي في راسي غير داك فاش كنوض الصباح مع 8 او ولا 8 ونص ما كنقدش، ولا فاش كنخرج مع 12 ونص كنولي مع 2 ونص ما كنقدش. واخا انايا قريب لي lycée للدار، اللي بغى يعرفني كنقرا في الباك، تقريبا غير 5 دقائق ما بين الدار وال lycée، ولكن ما كيقدنيش الوقت. عاد كنقول حرام مساكن دوك اللي كيسكنوا بعاد، في كيكون الناس وجده اللي كيعرف عمر البوليس، من عمر البوليس حتى طريق الغرب هنايا بعيدة بزاف، يعني باش يخرج مع 12 ونص ولا مع 2 ونص صعيبة بزاف. المهم نختار الكره ولا قرايه؟ صراحة انا كتعجبني الكره. كانوا يقولوا لي يعني تكملي في قرايتك وتخدمي ولا تلعبي كره وتخدمي وتجيبي نفس الفلوس اللي غادي تجيبهم في القراية ولا في الكره، bien sûr نختار الكره. سؤال تاني كيقول مراد ولا سيمو؟ صراحة كلها وما زدتو فين. سيمو كيعصبني بزاف حيت كنكون انا وياه بزاف، داكشي علاش كيعصبني، ولكن كنبغيه حتى هو. مراد même حتى هو راه اكثر من خويا صراحه، يعني انتم كتشوفوا les vidéos كندير معاه، كنخرج معاه، تا هو كنرتاح له بزاف، ولد الله يعمرها سلعه، يعني ما فيهش مشاكل ولا صداع ولا tranquille بزاف، ما كيعصبنيش يعني. كنتلاقاو انا وياه هكا. هو ما بقاش في ال lycée معايا، كنا كنتلاقاو بزاف في ال lycée، في الحومه كنخرجوا. هو راه نجح صافي، دا الباك وما بقيناش نتلاقاو في ال lycée. يعني هاد الايامات ولينا كنقراو، داكشي علاش حنا ما نتلاقاوش بزاف. يعني في ال week-end في كنتلاقاو صافي. سيمون لا، سيمون كيهبلني، كيضل عندي، داكشي علاش كيعصبني. نختارهم بزوج، هادي ما فيهاش ما تجبدوليش الصداع. لو خيروك مراد ولا لمياء؟ غنختار مراد bien sûr، ولكن حتى لمياء صراحة كعرفتها وعز عليا حتى هي، والله عز عليا، وحتى هي ظريفة بزاف. ومهم مراد راه سنين. دابا مراد غيشوف هاد la vidéo غادي يقولوا لي واش مراد ولا لمياء، نختار لمياء، صافي غيبلوكيني من كلش. لو خيروك ما بين انستغرام ولا تيك توك؟ صراحة انا ما نديرش الزر في انستغرام، so غنختار تيك توك. لو خيروك ما بين الحب ولا صداقه؟ صداقه كتبقى صداقه على الحياه، الحب عاوتاني ماشي على الحياه. الحب ولا صداقه؟ غنختار الحب bien sûr، الا كان شي واحد اللي غيطول معاك ومن بعد غادي تزوجوا، ديروا دار، المهم تشوف الحلال وداك الشيء. لقى الصداقة كتبقى صداقه ما بين شي واحد وصافي. يعني صداقه كيجي واحد الوقيته كتبعدوا، راكم كتشوفوا. يعني شحال ما كنت انت وشي واحد يعني صحاب بزاف، شحال ما كتكبروا كتزيدوا تباعدوا، سواء من البنت والولد ولا من البنت والبنت ولا من الولد والولد. الولاد شويه، البنات شويه، ولكن فاش كتكون الصداقة ما بين البنت والولد، فاش كيكبروا شوية كيتباعدوا. بحالي انا ومراد دابا حنا صغار، يعني دارنا كيخلوني نمشي معاه، نخرجوا كدا même هو، ولكن فاش غنكبر شوية غادي تبقى تجي شوية حشومه انني نخرج معاه كدا. المهم هادشي كتعرفوه. يعني فاش انا كنهضر على l'âge تكون عندي فيه 23 24 وهو تكون فيه عاوتاني 23 24، حقاش انا ومراد قد قد. يعني ماشي كيما البنت والبنت، تقدر نكون مزوجه وتجي عندي للدار، ولا هي مزوجه نمشي عندها للدار. عاوتاني ما بين الدري والدري يقدروا يتلاقاو في القهوة وكذا. هادشي اللي كاين. يعني الحب غنبقى مع شي واحد حتى نتزوجو، غيبقى معايا يعني حياتي كامله، نختار الحب. السؤال الخامس والسادس ولا الرابع، المهم طاكوس ولا بيتزا؟ ما كناكلش بيتزا، طاكوس. السؤال اللي بعدو، واش تقراي في الدار ولا في المدرسه؟ يعني واش عن بعد ولا؟ صراحة هي انا خرج عليا الدراسة عن بعد كما كتعرفوا. العام اللي فات ما قريتش، يعني بقينا جالسين غير في الدار، يعني ما كنتبعش. كيقول لك خصك تتبع في التلفازه ولا هذاك التخربيق، انا ما ضد هذه الفكرة انني نتبع في التلفازه. حنا في القسم ما كنستافدوش مزيان، مع كتكون 40 واحد وشي كيزكي منا، استاذه كتريح كدا، هذه ما كنستافدوش. عاد حالا نستافد في التلفازه، ما non. قرايه في ال lycée ولا الريض. سؤال ديال مروه، تكوني لاباس عليك وعايشة في المشاكل ولا تكوني فقيرة وما عندكش الفلوس وهانيه؟ هي صراحة حتى شي واحد ما غادي يبغي يعيش فقير، وحتى شي واحد ما غادي يبغي يعيش في المشاكل، ولكن انا مع الفكرة هو انني نكون لاباس عليا ويكون عندي مشاكل، لحقاش المشاكل كيحلوهم الفلوس. يعني يكذب عليك الكاذب اللي يقول لك لا غنعيش فقيرة وما عنديش وكذا وما نعيش في المشاكل. هي الا كنتي فقيرة غادي تعيشي في المشاكل، يكونوا عندك مشاكل، حيت مشاكل هو انك ما عندكيش فين تسكني، ما عندكيش باش تخلصي الماء والضو، ما عندكيش باش تقري ولادك، ما عندكش باش تخرجي كي الناس، ما عندكش كذا. ولكن فاش تكوني لاباس عليك تقدر يكون عندك شي مشكل وتكوني لاباس عليك، كتهزي طوموبيل تجيبيها في شي بلاصه، غادي تنساي كاع دوك المشاكل، ومن بعد ترجع لهم الدار عاوتاني تهزي طوموبيل تخرجي، غتمشي ديري shopping ولا ديري شي حاجه. المهم فلوس، انا مع الفلوس، يعني انا ضد الفقر ولا شي حاجه، واخا الحمد لله عايشه عادي كيف كيف اي واحد، ما نبغيش المشاكل راسي، ولكن نفضل الفلوس. السؤال الثاني، واش جزائر ولا تونس؟ هي صراحة انا نختار جزائر، لحقا الجزائر هو اللي عندي الناس تبعني بزاف. صراحة قليل في كنشوف يعني توانسة مصيفطه لي شي message ولا شي حاجه، واخا تا هما تحياتي اليوم كنبغيهم. يعني ما كنقولش كنكره توانسة ولا شي حاجه، ولكن نختار الجزائر حيت هما اللي مساندني في اي حاجه، وكنشوف انني total عندي في تيك توك جزائريين عندي اكثر من المغاربه، so نبغي جزائريين. السؤال الثاني، الوداد ولا الرجاء؟ هي بكل روح رياضية نختارهم بزوج، ولكن انا نختار الرجاء. تكوني دايرة les vagues ولا Hollywood smile؟ bien sûr Hollywood smile. انا les vagues راهم طالعين لي فوق الراس، حيت راه عندي واحد المشكل، اطا نوريه لكم. ها هو الا كتشوفوه هنا، تهرست لي سني وطلعت لي عاوتاني هنا، تهرست لي عاوتاني وطلعت لي هذه هنا. فاش كنا جالسين في الدار كانت تحيدت لي. الناس اللي دايرين déjà les bagues، l'appareil راه فاش كنقلعوا les bagues كيديروا لنا واحد السلك لداخل، وانا تنقرت لي داك السلك، يعني هو اللي كيخلي السنين ما يرجعوش كما كانوا. وكان. كنا في الدار، ما نقدوش نخرجوا، داكشي علاش ما مشيتش عند ال dentiste باش يريغلي داكشي، وسني بحال اللي زاد طلعت على الاخر. داكشي علاش خصني obligé ندير les bagues، يعني ما نقولش لا خليهم ولا، حيت انا تقريبا 4 سنين وانا دايرتهم، ما غاديش نجي حتى الاخر ونقول صافي نسمح فيهم، يعني من الاول نريح. ثاني حاجه، مراد ولا عصام؟ خوتي باغيين تشريو لي الصداع مع شراني. كما قلت لكم على مراد وسيمو، غنقول لكم على مراد وعصام. عصام واحد الانسان اللي مثقف بزاف، كيجيني واحد الانسان اللي قاري بزاف وواعي بزاف، وصراحة يعني غير اللي ما معاشروش ما هادشي يعرف هادشي، بنادم اللي قريب له يعرف هادشي. انا كنفتخر انني صديقه له، يعني كنفتخر ان عندي واحد الصديق اللي بحال عصام. صراحة ظريف بزاف وانسان خلوق بزاف كما كنقولوا، طيب بزاف، عمرك تشوف منه العيب، وحتى الا كان الخطا منك غيجي هو يطلب منك السماح. داكشي انا كنقول، داكشي اللي كنشوفو. صراحة عزاز عليا بزاف ومقدرش نختار بيناتهم. single ولا en couple؟ كنتمنى تجاوبيني. هي كما قلت لكم قبل، فاش واش غنكون زعما single، يعني غنكون بوحدي مرتاحه، ولا نكون en couple؟ غادي نكون en couple مع شي واحد اللي غادي موراها غادي تكون الزواج والحلال نيشان، مرحبا. ولكن فاش غادي نكون en couple، اجي دور منا ميساجات، الو، كدا، هادي تفيش، non، ما نبغيش هادشي. واش تختاري مراد ولا خوك؟ مالكم مع مراد؟ شو راه يصيفطكم حاجه؟ شكون نقولوا لها مراد؟ bien sûr نختار خويا. تخسري الصداقة اللي بينك وبين مراد ولا تبطلي يوتيوب؟ Non، ما نخسرش الصداقة اللي بيني وبين مراد. اول حاجه، مراد هو اللي عاونني فاش حليت la chaîne، وهو اللي ريغلي بزاف ديال الصوالح، يعني وكان ماشي مراد ما نقدرش نحلها، ماشي ما نقدرش نحلها، ولكن يعني ما غنوصلش هادشي اللي راني وصلتو دابا، واخا بين قوسين هادشي غير شويه. نختار مراد وما نختارش يوتيوب. السؤال الثاني، الا قالوا لك تخلي قرايتك على قبل كره؟ كما قلت لكم في السؤال اللي قبل، الا نخليها على جال الفلوس، يعني الكره غنلقى فيها الفلوس اللي غنعاون بهم راسي، نعاون بهم دارنا، نعاون بهم بزاف ديال الحوايج، غنخلي قرايه. السؤال ديال المباركه، الا جاتك الفرصة بين تبقاي عايشه هنا ولا تمشي لبرا البلاد، زعما اوروبا، وما عندكش الوقت اللي تشوفي فيه والديك، شنو غتختاري؟ ما كرهتش نمشي من دابا لاوروبا، ما كرهتش عاوتاني نبقى هنايا عايشه. حتى بلادنا زوين بزاف، ما نقولش ليها زين على هنا. تما فاش غادي نختار هو انه كاين بزاف ديال الحوايج اللي ما كاينينش عندنا هنايا، ولكن هنايا عاوتاني كاينين شي حوايج ما عندهمش هما ليها. ماما تقدر تجي عندي، يعني ماما عندها الامكانيات باش تمشي لاوروبا، حيت déjà مشات، سبق ليها مشات، يعني نختار انني نمشي لهيه حيت ماما تقدر تجي عندي. هذا السؤال ديال نادا officiel. المهم قال لي واش وجده ولا كازا؟ ما تنساش اختي شو dédicace. المهم dédicace عطيتو لك. باش نختار وجده ولا كازا؟ bien sûr غنختار وجده، حيت مدينتي، هي اللي كبرت فيها وهي اللي زدت فيها وهي اللي عشت فيها. déjà شفت كازا، كازا زوينة بزاف، اللي كبيرة بزاف وفيها بزاف ديال الحوايج اللي زينين، ولكن غنختار وجده حيت وجده بالنسبة ليا احسن مدينه. واش المغرب ولا الغربه؟ قلت لكم انه المغرب زوين، ولكن غنختار الغربه. سؤال ديال ايه عاوتاني، يمكن غير هي واحد. ماكدونالد ولا كران وبريده؟ كران وبريده زوينين بزاف، بصح احسن اكله عندي هي ديال ماكدو. نسرين قالت لي شكون le couple اللي كيعجبوك، رباب وعثمان ولا عبير وامين؟ نتمنى دوز. رباب وامين ما بقاوش en couple، يمكن ولاو عرسان. نتمنى لهم الخير، وربي ان شاء الله يجمعهم في الحلال ويطول عشرتهم وصافي. رباب وعثمان ما عرفتش شكون. العائلة ديالك ولا les fans ديالك؟ bien sûr نختار عائلتي الاولى عاد les fans. Les fans ديالي بحال عائلتي. اكرام، هذه بنت وجده، قالت لي lycée السلام ولا lycée عمر؟ bien sûr lycée السلام. وقول اختك؟ بزوج، كي خويا كي اختي، ما عنديش الفرق ما بين خوتي. هذه قالت لي curly ولا شعر lissé؟ اول حاجة هو انه شعري خرجت عليه، ما بقاش كيتكورلا لي، يعني وليت كنفضل انني نليسيه ولا نخليه مكورلي مشعكك، فهمتوا؟ لحقاش شعري فاش كان original كان كيتكورلا من عند ربي داكشي، يعني كنت كنزيد des produits غير باش يزينوا، بحال يردوه بحال كيبريي وكيزيدوا يكورليوه. ولكن فاش بديت كندير les mèches، les mèches هو اخيب حاجة تقدر ديريها لشعرك هو les mèches. خيرك ما بين مروه ولا اسلام؟ شكون اسلام؟ غنختار سلوى وسهام. بيتزا ولا بانيني؟ ما كناكلش البيتزا وحتى بانيني ما كناكلوش. الكذوب ولا الصراحه؟ حتى شي واحد ما غيبغي الكذوب، bien sûr الصراحه. الشهرة ولا الاصدقاء؟ bien sûr الاصدقاء، حيتاش الشهرة في واحد le moment كانت كتكعيني، وكنت كنلقى صحابي اللي كانوا كيساندوني، donc غنختار صحابي. كوكي. تنجحي في الكره وتكوني مع فرقه كبيرة ولكن بلا شهره، وتكملي في انستغرام وتيك توك ولكن تولي مشهورة بزاف؟ ننجح في الكره ويكون عندي شي رصيد المال زين ونكون مع فرقه كبيرة وبلا شهره. فقيرة وشابه ولا غنية وماشي زوينه؟ غنية وماشي زوينه، حيت فاش كيكون عندي الفلوس غادي نمشي نشري ميك اب، نشري الحوايج، نشري بزاف ديال الحوايج اللي غادي يخليوني نرجع زوينه، حيت كنشوفوا دابا انها وحده كتكون خيبوعه بزاف ولكن حيت عندها الفلوس كتهيئ راسها. الا كانت لابسه غير شي حاجة زوينة غادي تبدي attirer، الا كانت دايرة ميك اب غالي وزوين غادي ت attirer. يعني غنكون خايبة ونمشي نشري بزاف ديال الحوايج اللي غادي يخلوني نجي زينة. عمر، l'MCO ولا الرجا؟ لو كان خيرتني ما بين الرجا ووداد نختار الرجا، ولكن فاش خيرتني ما بين المولوديه والرجا نختار المولوديه حيت انا وجديه. الفلوس ولا الاصدقاء ديالك، شنو تختاري؟ نختار الفلوس حيت الفلوس كيجيبوا الاصدقاء. جالك انستغرام اللي من قبل هذا وتنقص لك 200 K abonnés من يوتيوب، يعني يرجع لي انستغرام ديال 500 الف، ماشي اللي كان عندي قبل 100 الف. So يرجع لي انستغرام ونقص 200 الف من يوتيوب، حيت بانستغرام كن supporter يوتيوب، يعني انستغرام كنعطي من عندي يوتيوب، يعني نفضل يرجع لي انستغرام ديالي تاع 500 الف. ريال ولا البارسا؟ كتعجبني ريال والبارسا ولكن نختار البارسا. لو خيروك ما بين القراية ولا جولة حول الجزائر قولي الصح. نبغيك بزاف من الجزائر، نجي عندكم يا اختي. ايفون ولا سامسونج؟ bien sûr الايفون. 2018 ولا 2020؟ 2018 حسن، 2020 كتشوفوا باش دخلت علينا. دار ولا الزنقه؟ علاش والفت الدار. ندى، واش عمرك فكرتي ديري افلام قصيرة في la chaîne ديالك؟ No. نادا قبل ما تشهري ولا nice.officiel؟ نادا قبل ما نتشهر. Anyway اخوان، صراحة عييت، كانوا بزاف ديال الاسئله. شكرا بزاف على الاسئلة ديالكم وشكرا بزاف على الوقت اللي عطيتوني وصيفطوا لي هاد les questions. وما تنساوش فيديو اخر في يوتيوب، اجيو عندي انستغرام وعطوني les idées اللي راكم باغيين تشوفوها عندي ف la chaîne، وانا غادي نشوف ونختار ونفكر وندير لكم. وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم ونكون خفيفة على قلوبكم، وما تنساوش اني كنبغيكم بزاف.